بدك خبز؟ لا. ما بدي من تبع النظام. ليش، شو تبع النظام؟ ايديهم وسخين انه. ما بدك خبز يفتلك من برا؟ ليش؟ هيك. أنا بس لما ننتصر أنا بدي آكل. بس لتنتصري؟ ننتصر كل العالم كله. كلياتنا بدنا ننتصر بعدين بناكل خبز. يعني بدك تبقي قاعدة بلا خبز؟ ما باكل لياكلوا العالم كلهم. طب العالم عم تاكل وانت ما حدا عم يطعميكي. وإذا يعني؟ وإذا؟ في ناس عم تاكل وانت ما حدا عم يطعميكي، ما حدا سائل عنك. أنا ما بزعل إنه هن كمان جوعانين. هن كمان جوعانين. طيب إذا جبنا لك هلا، عملنا هدنة مع النظام مشان يفوت لنا خبز، شو رأيك؟ والله أنا ما بخلي حدا يعملها. ما بتخلي حدا يعملها؟ طب الناس بدها تاكل، ما تجوع. ما تجوع، طيب يصبروا شوي، هذا الله أعطانا إياه هذا الامتحان. طب ما عاد فينا صبر. ما عاد فينا صبر. ايه. بس الله من يوم من الأيام بده يحاسب بشار، هي محاسبة قوية. والناس اللي عم تموت شو تعمل بحالها؟ يكون الله كاتب لها هيك. لا، هن ماتوا من الجوع. أحيانا من الجوع وأحيانا من الهي. طب ليش حتى ما نروح لعند بشار نقول له سامحنا؟ نقول له خذ هي سلاحنا، ما عاد بدنا نقاتلك، نرجع مثل أول أصحاب وأحباب. نحن ما بدنا هيك يصير. ليش؟ بنقول له خلص. النظام نحن. أخي بنقول له سامحنا. كل هالعالم يلي قتلهم وما بدنا نسامحه. ايه بنسامحه، ليش شو فيها؟ المسامح كريم. المسامح كريم، بس نحن ما بنسامحه انه هو يهودي. طيب هالمشايخ اللي عم بيقولوا انه لا لازم نسامحه وعملوا هدنة. بيكونوا جدبان. شيخ هذا بيفهم شلون أجداب؟ انه هو لازم يوقف مع الله بدل ما يوقف مع النظام. يعني هلا كل شيء بيقول روحوا لنعمل صلح ولنصالح بشار، واقف مع النظام؟ مو واقف مع الله؟ طب هو عم يقول انا مشان هالناس بدي الناس تاكل وفوت لها اكل وحليب، وحرام خطيه هالعالم ماتت. ان شاء الله الله بيفوت لنا اكل. الله بيفوت لنا اكل. طب انت شو مين اكرم من الله؟ ما حدا اكرم من الله. اي والله الله كريم. اي نعم. يعني انت بدك ايانا نتم صابرين؟ ايه. وما بدك ايانا نعمل. طب انت شو عم تاكلي؟ انت اكيد شبعانه عم تحكي هالحكي هذا. اكيد شبعانه وعندك اكل وعم تاكلي لحمه وعم تاكلي خبز نظامي وما هيك؟ من وين الخبز النظامي دائما؟ من ايه؟ شو بيعرفني انا ما عم ناكل هاي. شو عم تاكلي انت؟ خبز شو بتاكلي؟ خبز عدس اكيد. انت عم تاكلي خبز عدس، ما عم تاكلي لحمه؟ ما عم باكل لحمه. ما في شاورما، فروج، بروست؟ من وين الشاورما والفروج؟ طب شوكولاتة هيك، شيبسات، بسكوت؟ بسكوت بعمري ما ذقته. ما في بسكوت بالمنطقة عنا؟ ما في. ما في. يعني هالاكلات هي مو موجودة عنا؟ مو موجودة، من وين بدنا نلاقيها؟ لك اسمعي مني، خلينا نطلع نعمل صلحة مع بشار، بناكل شيبس وبناكل بسكوت وبناكل فروج بروستد ومن شو؟ الله كريم وبيبعت لمين ما كان. ايه. هلا وقت الله بحب يبعت هلا الله عطانا امتحان منشان يشوف مدة صبرنا. ايه. هلا هو هالامتحان عنده كتير قليل. بس نحن بنحسه ثقيل علينا. بس نحن لازم نضل واقفين مع الله ونحارب الشر. يعني بشار شر هلا؟ شر مو معقول. شر مو معقول. طيب ما بدك يوقف القصف على المنطقة على العسالي هون؟ مو بس إنه عم يقصفوا علينا. لك نحن لازم نقصف عليهم كمان. يعني نحن لازم نقصف، ما هي المناطق الباقية وقفت قصف، ما بدهم لا يقصفوا عليه ولا يقاتلوه. يلي بده يريد يقصفه يقصفه. يعني قال احنا ما دخلنا ببشار، صاحبنا وحبيبنا هذا، وعطوه سلاحهم، وقال بعدين حتى نحن بنصير جنود عنده، عملنا جيش وطني، واللي كان عم يقاتل النظام صار معه هلا، شو رأيك؟ ما بدي، أنا ما بدي أعمل هدنة ولا شيء ولا مصالحة. إذا إجاكي خبز من ورا الهدنة؟ والله ما باكله، بكبه. شو تكبيه؟ يا بعطيه للناس. ليش ما بتاكليه؟ إنه من برا. وإذا من برا؟ ما هدول اللي عم يعملوا بيكونوا إيديه وسخين. ما هدول إخواننا، هدول العلوية، هدول إخواننا. مو إخواننا. بلا، والشيعة إخواننا. شلون لكان عم يحاربونا؟ إذا إخواتنا شلون عم يحاربونا؟ ما دخل، ضروري تعقديها أنت؟ لازم. لو بيحب الجيش النظام، بيحب السوريين، كان لسه ما كشف عليهم. طب خطئ وبده يصلح غلطه الزلمة. بركي ما صلحه، هو هيك بده يعني هي دائما بده يقصف. العالم يلي ماتت شلون بدها هي ترجع روحها؟ طب والمعتقلين اللي بالسجون هلا هدول؟ الله يعينهم، والله بيفرج عليهم. إيه بس ما بدنا نطالعهم، نعمل هدنة مشان يطلع لنا اياهم. لا لازم نطالعهم بالقوة. بالقوة؟ ايه. يلي واقف مع الشر ضعيف، ويلي واقف مع الحقيقة قوي. ونحن مين معنا طيب؟ هو معه ايران وروسيا والصين وامريكا وكل العالم معه، نحن مين معنا؟ ضعاف نحن. هلا الله بيبعت جنود لعنا بيحاربوا معنا. منين بدها تجينا هالجنود؟ ونحن محاصرين. الله كريم. طب نحن محاصرين، منين بدها تفوت هالجنود؟ هالجنود ما بتعرف انه الله كريم وبيشوف كل العالم؟ ايه والله بعرف. ايه والله بعرف، بس بدك المشايخ هذول اللي عم يهادنوا يعرفوا. هالمشايخ ما بيعرفوا شيء، بيكونوا عم يعملوا حالهم مشايخ. ما طلعوا على التلفزيون وقالوا انه نحن بدنا مصلحة البلد وبدنا مصلحة السوريين كلهم، وهتفوا واحد واحد واحد، الشعب السوري واحد. بيكون جدبان، بيكون جدبان. طب الشعب السوري مو واحد؟ لا. هيك عم بيقولوا الشعب السوري واحد. مو واحد؟ لا مو واحد. لك انه هن عم يدافعوا عن النظام. معناتها اللي عم يقصفنا مو مننا. ايه. اللي عم يقصفنا مو مننا، مو سوري؟ احيانا بيكون سوري بس عم يخدعنا. عم بيخدعنا. يعني هو لو بيحبنا كان اجى معنا حارب. مزبوط. كان ضربنا. ايوه. نعمل هدنة؟ لو عملوا هدنة لأقصفونها. انت بدك تقصفي؟ ايه بقصف. معك هاون؟ بجيب هاون. يعني بتفضلي تبقي على العدس وخبز العدس؟ ايه بفضل. وما تعملي هدنة؟ ما بعمل. طب إذا طلعتي على الشام تركبي بالمراجيح وبتطلعي بتاكلي؟ ما بكره، إذا طلعت بقعد بالبيت وخلاص. إذا بدي أروح أشتري خبز ما بشتري، خبز عدس خلاص. خلاص.